हयाते जावेदा तालीम कुरआन सिमरियाँ है मेरा दारुल अमा तालीम कुरआन सिमरियाँ है अमीरे कारवां तालीम कुरआन सिमरियाँ है हमारा पास बा तालीम कुरआन सिमरियाँ। وبعد ذلك أدعو الأخ وحيد الحق أن يأتي أمامنا ويخطب خطبة حول موضوع الصلاة أساس الدين، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملاء الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليه الصرح الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وصيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تصنية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تذوق الأفكار السليمة، إنها تهذب النفوس الخبيثة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منامع جسيمة، لها فوائد غزيرة. يا إخواني، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد، والزكاة واحدة، والحج واحد، وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه صلاة الخمسة، هذه صلاة الجمعة، هذه صلاة الخوف، هذه صلاة العيدين، هذه صلاة الجنازة، هذه صلاة السفر. ناهيك بأهميتها أن الزكاة لا تودى إلا في فقراء المسلمين، أن الصوم لا يجب إلا في الشهر المخصوص، أن الحج لا يودى إلا في المكان المخصوص، فجعلت لها الأرض كلها مسجدا برا وبحرا ذرا وثريا، فتدبروا سجودها وقعودها، إنهما يحملان لطائف عجيبة متحيرة، هكذا ركن من أركانها. قال الله تعالى في كلامه المجيد: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. فيا إخواني، عضوا عليها بالنواجذ ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات. ما شاء الله، बहुत अच्छे।